نعم. التاسع عشر قول المسؤول عما لا يعلم الله ورسوله أعلم. وين؟ من اللي قاله؟ معاذ. قال الله ورسوله أعلم وأقره النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، هنا إشكال. أولا الواو الله ورسوله، ولم ينكر عليه الرسول صلى الله عليه وسلم عطف رسول الله على الله في الواو، وأنكر على الرجل الذي قال ما شاء الله وشئت، قال أجعلتني لله ندا قل ما شاء الله وحده. فهل بينهما تناقض أو لا؟ وغانم فاهم؟ معاذ قال للرسول عليه الصلاة والسلام الله ورسوله أعلم، فقارن علم الرسول بعلم الله، ولا قال الرسول أجعلتني لله ندا. وقال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم ما شاء الله وشئت، فأنكر عليه وقال أجعلتني لله ندا. وش الفرق بينه؟ نعم. هذه تتعلق بالمشيئة وهذه تتعلق بالعلم. نعم. حيث أن المشيئة تكون من جانب الله أو لا، يعني ثم لا يجوز أن تعطفها، لأن إذا عطفناها يعني ساوينا الله عز وجل والنبي صلى الله عليه وسلم بالمشيئة. وأما العلم فهو يعني لأن النبي صلى الله عليه وسلم يعلم هذا الشيء من إن كان مستقبليا من عند الله عز وجل، إذا أخبر من التكليف. طيب، كيف يعني؟ نعم. يقال عطف الرسول على الله سبحانه وتعالى الأمور الشرعية جائز. نعم. الأمور القدرية لا يجوز. وين جاء اسماعيل؟ ولا يشاء إلا أن يشاء الله. هم تشاءون إلا يشاء. الجواب الحقيقة ما قرر رحمه محمد. العلوم الشرعية عند الرسول عليه الصلاة والسلام منها علم، لكن الأمور الكونية ما تتعلق بالتدبير، والمشيئة من الأمور الكونية القدرية. لكن العلم الشرعي الرسول عليه الصلاة والسلام عنده علم، سواء كان وحيا فعليا أو إقراريا. على هذا يجوز نحن الآن أن نقول لو قال لنا قائل هل سيقع في هذا الشهر أمطار، يجوز نقول الله ورسوله أعلم. ليه؟ لأن الرسول ما يعلم هذا. لكن لو سألنا سائل هل يحرم صوم يوم العيدين، إنما ندري نقول الله ورسوله أعلم، لأن هذا علم شرعي والرسول عنده علم من ذلك. ولهذا الصحابة عندما تشتبه عليهم المسائل أين يذهبون؟ إلى الرسول صلى الله عليه وسلم ويحلها لهم. نعم. نظير ذلك الإتيان الكوني والإتيان الشرعي. قال الله تعالى ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله، لأن هذا إتيان شرعي. قسمة المال الشرعية الرسول يعلم وله حظ منه يؤتيه. لكن لو تقول مثلا هل الرسول عليه الصلاة والسلام يؤتي أحدا رزقا يرزق أحد الآن؟ ما يمكن. فهناك فرق بين الأمور الكونية والأمور الشرعية. نعم. بعد ما تقصوا النسب نعم نسبيه العلم لأنه علم بالشريعة. وإما تصل الأمور لأن ما من أمر حادث إلا وفيه حكم إلا ولا حكم من أسوار السنة. كل أمر حادث لا بد أن يكون حكمه موجودا في كتاب السنة، لأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم. لكن الذي يخفى تطبيق هذا على كتاب السنة، فإن الناس فيه ينقسمون إلى ثلاث أقسام: قسم مصيب، وقسم يخطئ، وقسم لا يدري. أما حقيقة الأمر فإنه ما من أمر وقع إلى يوم القيامة إلا وقد علم حكمه في كتاب السنة، إما نصا ظاهرا أو صريحا أو منطوقا أو مفهوما أو مستنبطا أو قياسا.
وأنزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. كل شيء. تدري محمد عبد رحمه الله كان جالسا مع رجل نصراني في أحد مطاعم فرنسا، قدم لهم صاحب المطعم طعاما. طيب عامل أي تعرف؟ لا مو بالمغني. لا، محمد عبد هذا أستاذ عالم معروف. نعم. أي شيخ شيخ محمد رشيد الله. المهم أنه كان في مطعم من مطاعم باريس، فقدم صاحب المطعم طعاما ممتازا، فقال النصراني لمحمد عبده في القرآن وأنزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. نعم. فأخرج من القرآن كيف نصنع هذا الطعام. طبعا القرآن ما فيه إلى تصنع طعام تجيب كشمش زين كذا زين كذا، ما فيه. قالوا هذا موجود في القرآن. كان ما هو موجود، قال موجود في القرآن. دعا صاحب المطعم قال تعال كيف صنعت هذا الطعام؟ قال خذ كذا وجبت كذا وزين كذا إلى آخره. قال هذا ما أرشدنا إليه القرآن. نعم. قال بأن الله يقول فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فأنا ما أدري الله وجه ماذا أصنع، أسأل. القرآن فيه تبيان كل شيء، بس من الذي يخفى هو استخراج هذا الحكم من القرآن والسنة. قبل هذا قال 20 جواب تخصيص بعض الناس بالعلم دون بعض. جواب تخصيص بعض الناس بالعلم دون بعض هذا واضح. مين؟ خص الرسول صلى الله عليه وسلم معاذ بهذا العلم دون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. نعم. فيجوز أن يخصص بعض الناس بالعلم دون بعض على حسب الحال، وهذا صحيح أيضا حتى بالنسبة للوقت الحاضر. من الناس من لو أخبرته بشيء من العلوم استكن. نعم. وقال ابن مسعود إنك لن تحدث قوما حديثا لا تبلغه عقولهم إلا كان لبعضهم فتنة. وعن علي قال حدث الناس بما يعرفون. فبعض الناس يمكن ما يحسن أن تحدثه بكل شيء، فتخصص بعض الناس بعلم دون بعض حسب مقدرته وحسب فهمه وحسب قبوله لهذا العلم. 21 تواضعه صلى الله عليه وسلم في ركوب الحمار مع الإرجاف عليه. اي والله الرسول عليه الصلاة والسلام لا شك أنه أشرف الخلق جاهز. نعم. ولو شاء أن يركب على ما يريد لركب، لكنه عليه الصلاة والسلام أشد الناس تواضعا. ركب الحمار وزيادة على ذلك من فرد به بل أردف عليه، مع أن الكبرى ما يرضون أن يرسل أحد، حتى أنه براء واحد من الهيكل نفسه على روح فتر مع فلان على ظهر دابته. أما الرسول عليه الصلاة والسلام فهو أشد الناس تواضعا. ركب الحمار وأربط معاذا خلفه ولا رأى في ذلك أي منقصة. والحقيقة الأمر إن الذي يتواضع لله عز وجل لا إذلال لنفسه إن الله يرفعه. نعم. 22 هنا بعض الناس يعطيها الله نعمه ولكن ما يفعلها، يذل نفسه، لا يريد أن يتواضع لله سبحانه وتعالى، بحيث أن الناس ما يتمارون في هذه النعم. مثلا يعطيها الله مثلا قدرة على أن يركب سيارة، يقول لا ما أبرك سيارة، أبرك حمار. ما خصوا التواضع لله سبحانه وتعالى وأن الناس لا تنكسر قلوبهم إذا رأوا ركب هذا الشيء، لكن بس يذل نفسه ويمنعها مما أباح الله له. وفرق بين الأمرين. 22 جواز الإرداف على الدابة. من وقد من إرداف النبي صلى الله عليه وسلم معاون، ولكن بشرط أن تكون الدابة قادرة على ذلك، وإن لم تقدر وشق عليها هذا فلا يجوز. 23 فضيلة معاذ. لماذا؟ تخصيص الرسول عليه الصلاة والسلام له في هذا العلم.
وإردافه إياه أيضا. والرابع والعشرون عظم شأن هذه المسألة. من الأكثر والعشرون عظم شأن هذه المسألة. وفرض معهم موجودة لا عندنا موجودة عظم شأن هذه المسألة، ولهذا ساقها النبي عليه الصلاة والسلام وجعلها من الأمور التي يبصر بها. اللهم صل وسلم على رسول الله. بعض المسائل ما شاء الله رحمة الله عليه وسلم. فيما سبق ذكر كتاب التوحيد يعني وجوب التوحيد، وأنه لا بد منه، وأنه هو معنى قوله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، إذ لا عبادة إلا بالتوحيد. ذكر هنا فضل التوحيد، واعلم أنه لا يلزم من ثبوت الفضل للشيء، لا يلزم منه أن يكون غير واجب، فإن ذكر الفضل للشيء معناه آثاره ونتائجه. فإذا قلنا إن في التوحيد فضلا فليس معنى ذلك أن التوحيد ليس بواجب. وبهذا القاعدة التي أسسناها وقد سبق أن تكلمنا عليها يتبين ضعف استدلال من قال إن صلاة الجماعة غير واجبة، وقوله صلى الله عليه وسلم صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد، قالوا فكونها أفضل دليل على أنها ليست بواجب. فيقال لا يلزم من ثبوت الفضل في الشيء أن يكون غير واجب، بل هو واجب وفيه فضل. فالتوحيد أوجب الواجبات، ولا تقبل الأعمال إلا به، ولا يتقرب العبد إلا به، ومع ذلك ففيه فضل. وأكيد المؤلف من فضائله ما تدل عليه الآية والأحاديث. وقوله وما يكفر من الذنوب معطوف على أي شيء؟ على فضل ولا على التوحيد؟ لا على فضل. نشوف إذا قلنا معطوف على التوحيد صار المعنى باب فضل التوحيد وفضل ما يكفر من الذنوب. والتقييم ولا ما يستقيم؟ إذا قلنا باب إنه معطوف على فضل صار المعنى باب فضل التوحيد وباب ما يكفر من الذنوب. يستقيم ولا ما يستقيم؟ يستقيم. وباب ما يكفر من الذنوب، لأن هذا الباب عقد لأمرين: لبيان فضل التوحيد ولبيان ما يكفر التوحيد من الذنوب، وأن التوحيد سبب لتكفير الذنوب. نعم. وعدم الخوف عليه معطوف على فضل، معطوف على فضل يعني وباب ما يكفر من الذنوب. طيب ما يكفره من الذنوب هو في الحقيقة من آثار فضله، من آثار فضله إنه يكفر من الذنوب. ومن فضائل التوحيد أنه أكبر دعامة للرغبة في الطاعة، لأن الموحد دائما يرغب الطاعة، لأنه يعمل لمن؟ لله سبحانه وتعالى. وغير الموحد ما يعمل إلا حيث يجد هواه. افرض والعياذ بالله إنسان مرائي يذكر رياء ويصلي رياء ويتصدق رياء، متى يفعل هذه الأشياء؟ إذا كان عنده من يراه. لكن إذا كان موحدا مخلصا لله عز وجل فإنه يفعله سرا وعلنا. بل إن بعض السلف قال إني لأود أن أتقرب إلى الله بطاعة لا يكتبها الحفظة. وش لازم؟ لأجل أن لا يعلموا بها، لأجل أن لا يعلموا بها، وتكون سرا بينه وبين الله. هذا الإخلاص الحقيقة. نعم. أما أن الإنسان يتعرض للناس يروه ويمدحوه وما أشبه ذلك هذا نقص التوحيد كبير. ومن فضائله أنه أكبر عون للإنسان على فعل الطاعة. ومن فضائله ما ذكره في قوله تعالى الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الذين آمنوا ولم يلبسوا
مش معنى لم يلبسوا؟ لم يخلطوا إيمانهم بظلم. لما قال إيمانهم بظلم عرفنا هنا إن الظلم ما يقابل الإيمان، إن الظلم ما يقابل الإيمان، وهو الشرك كما فسره النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. نعم. يكون هذا الإيمان خالص ولا لا؟ خالص ما في ظلم. هؤلاء لهم الأمن، أثبت الله لهم الأمن، ومعنى ذلك أنهم آمنون من الخلود في النار، آمنون من الخلود في النار إذا فسرنا الظلم بأعلاه، وهو ما فسره به النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، لأن الشرك لا شك أنه من الظلم، لكنه أعظم الظلم، فإذا وجد الظلم هذا بأعظم الظلم ما حصل أمن إطلاقا، عرفتم؟ وإذا انتفى هذا الظلم